اول شي نرتب الصالة، وبيبي حبيبة الله يحفظها جابت هاي الدلة والفناجين من الحج. وهنا نشوفوا كرتون طالعين مولانج، احلى كرتون صراحة. وهنا طبعا طلعت شمس، يعني هي الجو مرة يصير غيوم مرة يصير شمس، بس شوفوا المنظر صار يجنن سبحان الله. هنا المطبخ وهاي المواعين، شوفوا هسه طبعا راح نغسل المواعين. شوفوا عيني هنا شنو راح نسوي، راح نسوي موهيتو، وطبعا بهاي النكهة اللي هي نكهة الموز والكرز، لانه شوية لازم ندلع نفسنا بعد ما تعبنا ونظفنا. ولهنا يجي الفيديو، إذا عجبكم لا تنسون like والاشتراك بالقناة. bye.